نطلب يعاونوني ندير هذا سكيلو، ونطلب نداوي على يديا على كرعيا. باش يسهلوا لك ثانيك. باش نمشي. وكيفاش شكون يديك المسيد؟ الاب ديالك؟ كنت هذا، ودوكا عندي كرسي هذاك المتحرك، نروح وحدي، نروح وحدي نقرا نولي. ما شاء الله.